سيمبلي حلا الكولاجين و bone broth، المنتجات التي أطلقها الشيف اللبناني ذو الخبرة الطويلة ماهر فواز في ميشيغان منذ عدة أشهر، بدأت تفرض حضورها بسرعة. خلال الفترة الأولى لاقت فكرة المنتج الحلال استحساناً واسعاً من الناس، وأصبح يطلب اليوم ويشحن إلى مختلف دول العالم. تقريبا صرنا 6 اشهر ل7 اشهر مبلشين. المبيع كان كتير الحمد لله رهيب، قدرنا نوصلنا على كل امريكا orders. رجعنا فتحنا على استراليا، على كولومبيا، على UK، حتى على لبنان عم نبعث orders، على السعوديه، على الكويت، على الامارات. الحمد لله رب العالمين، يعني العالم كتير عم تطلب. في ناس كتير بعد هلا بتلخبط بين الكولاجين، بتلخبط بين الجيلاتين مثلا، وبتلخبط بين الحلال ال product واللي منه حلال ال product. يعني مثلا على السريع اللي بدي اشرح لك اياها، بعض العالم بتروح بتقول لك انه في كيس انا بقدر اشتريه عن اونلاين مكتوب عليه حلال، يعني خلص انا ايمن انه حلال. فهيدي المشكلة بعض العالم اللي ما عم تقدر تستوعبها، انه مش كل شيء بيجي عليه كلمة حلال انه خلص نحن بنجيبه، يعني هذا نحن ايمنا فيه حلال. في نقطة كثير هون مهمه، العالم بعد ما عندها ثقافة الكولاجين مزبوط. بعض العالم تمشي بتقول لك انا باخذ vitamins، بعض العالم عم تخلط بين كلمة vitamins وبين كلمه، وهي اهم شيء انه هو الكولاجين. ال vitamin synthetic معمول، اما الكولاجين هو شيء طبيعي 100%. بس من وين اي هي بضاعة الكولاجين؟ مع ازدياد الوعي بأهميته، بات الكولاجين وال bone broth جزءاً من الروتين الصحي اليومي للكثيرين، وخلال شهر رمضان المبارك يبرز دورهما بشكل خاص على السحور والإفطار لدعم الجسم وتعويض النقص خلال ساعات الصيام. بشهر رمضان انت عندك good opportunity لحتى تبلش تاخذ كولاجين على الافطار، على السحور، بيساعدك كثير. على الافطار فيك تاخده مع ال juice، مع الشوربه، مع اي شيء. حتى ال bone broth فيك تاخده على الافطار. على السحور فيك تاخذ كولاجين و bone broth مع بعضهم، بخلوك تقريبا شبعان لمدة 6-7 ساعات. وهيدي اهم شغله، العالم يلي بتفيق الصبح دائما بعد ما تتسحر بتقول لك انا جوعانه جوعان، لانك انت اخذت كربوهيدرات، انت ما اخذت بروتين، ما اخذت clean protein. ف 2 scoop من الكولاجين وال bone broth مع بعضهم تخلطهم بيعطوك تقريبا بحدود تقريبا 30 35 جرام بروتين، وبنفس الوقت بخلوك شبعان وعندك بس 120 كالوري. Collagen is very important for the skin. كثير مهم للجلد لأنه collagen is a structural element of the skin. So it helps give firmness، تعطي firmness, tightness for the skin. And it also plays a role in support, structure support, and along with elastin, works with elasticity of the skin. So collagen is very, very important to the skin. Also amino acids، وهن الحمضيات الأمينية، are كتير كتير مهمين كمان لأنه بيساعدوا للجلد بال hydration of the skin, and they also help with repair, skin repair. And along with the collagen and elastin كمان بيعطوا elasticity لل skin, so it helps the skin becomes more structurally firm and moves nicely and minimizes wrinkles, minimizes lines in the skin. بعد ما تاخذهم لهولي، اول شيء انت عم بتحافظ على ال skin تبعك، على الجلد تبعك، عم بتحافظ على ال gut تبعك health، عم تبني بترجع كل ال hydration اللي عم بروح منك، النشفان كله انت بدك تاخذ. لازم انت لما بتشرب، انت قد ما تشرب على السحور مي وتاكل كربوهيدرات، دغري المي بينزل من جسمك. فالكولاجين بيحافظ لك على كمية المي بجسمك لوقت طويل. ما بتحسها كأنها طاقة، هي ما طاقة، هي بروتين، بس انت عم تركض بتحس فيها، ال joint بعدش يوجعوك، بتعطيك انه بتقوي لك strength، يعني بتخليك من جوا هالفيتامينات اللي نقصوك بترجع تعوض لك اياهم. فانت بلا ما تعتمد على شغله ثانية من برا، بتعتمد على الكولاجين اللي عم تاخده. لانه ماهر، انا بعرفه لماهر، اشتغل 3 اشهر بس يدور على ال sources انه يكونوا كل شيء حلال. اللي عنده وجع بالمفاصل، اللي عنده وجع بظهره، اللي عنده وجع برقبته، يعني انت عم تاخذ اليوم كولاجين، لان الكولاجين العالم بعد ما في شغله عم تخلط فيها، الكولاجين هو موجود بين بال disc، هو ال disc هو كولاجين. ففي شغله هون العالم ما بتعرفها بعد، انه بين كل فقره وفقره انت عندك كولاجين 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 كولاجين. بس يبلش ينشف الكولاجين بتلاقي الواحد صار عنده disc. فانت ال disc ما بتعوضه بالدواء، الدواء هو مسكن، بدك تاخذ شيء هو ذاته لترجع تفوته على جسمك طبيعي. حاليا موجودين على simplyhalal.co، موجودين على امازون، موجودين على ال eBay، حتى موجودين ب eBay UK.